suis né le 19 juin 1973, donc bientôt j'aurai 40 ans. Donc Abdi semble vieillir un peu, mais bon, mûrir aussi. Donc Toulet في تونس في لافاييت. الوالد كان يخدم إطار في الخطوط التونسية. Donc j'ai fait ma première année primaire في جان دارك. وبعد قريت في ريان pendant une année. وبعد بابا ولا représentant à Tunisien في الجزائر في Alger. Donc à ma troisième année primaire, j'ai fait une école primaire qui s'appelle Ali Boumenjel, d'ailleurs elle existe toujours. وبعد قريت une première année في الليسي في الجزائر. وبعد 5 سنين معناها احنا في الجزائر بابا روح لتونس وقرر انه يستقر في بنزرت. احنا بيان سور بابا من بنزرت ومن بنزرت كنا نسكنوا في تونس. كنا معناها تو لي ويكاند في بنزرت. انا كنت بنزرت بالنسبه لي انا سيتي معناها خاطر نسكن سيتي لا ليبرتي معناها خاطر نسكن في لافايت في بورتمان صاير وكذا. دوك عاد ما يخرجش كي حد معناها يمشي المكتب ويروح ولا يمشي البلفيدير ساعات. دونك يمشي لبنزرت نلقى الفاميليا الكل وننطلق معناها. دونك بور موا بنزرت سي توجور لو بارادي معناها او ان بتيت انفون سيكزالت معناها فهمتني. دونك وبابا بعد ما روحنا من الجزائر الى بريفيري كو نسكن في بنزرت. دونك بدينا دار في بنزرت وسكننا في بنزرت. وقريت في السكوندير بنزرت من دوزيام اني حتى الباك وجي باك مون باك افيك مونسيون ومشيت نقرا ميديسين وقريت ميديسين بوندون 3 سنين في تونس لين توقفت معناها. دونك جي اون انفونس الحمد لله معناها تري إليكيبري معناها مع اون اون فامي نومبروز. احنا عندي خويا و3 بنات. دونك وقت بابا يتسمى في وقته ما فماش برشا عباد يجيب 5 صغار. مي بابا يحب برشا صغار وامي والحمد لله معناها nous ont donné beaucoup d'amour, beaucoup d'attention, beaucoup de sacrifices aussi. خاطر بعد معناها on a eu quelques épreuves في العائله اللي عشناها مع بعضنا y compris l'épreuve نتاعي انا في الحبس معناها فهمتني. دونك qui était un véritable bouleversement معناها تعرف عائله تونسيه الولد الكبير ان بو ليسبوار نتاعهم. ان بلوس انا تربيت معناها عاقل ومانيش شيطان وما نعملش مشاكل وديما الاول في الكلاس واحد. دونك سيتي ان بو المثال. دونك بعد مثال لقى روحه في قلبه بعد اي سيتي معناها لو سوبليس تاع ال5 سنين اللي الفتره هذيك معناها لي زاني دو بريز اللي عاشوها توانسه الكل. كل حد معناها تضرر فيها بمقدار. انا تحكمت 7 سنين و9 شهور. عديت منهم 5 سنين و4 شهور بين مختلف معناها سجون الجمهوريه. عملنا السياحه الداخليه في السيلولير نتاع اداره السجون. التعب احنا عشناه الداخل مي عبد في الحبس معناها يستدابت معناها الانسان البهي فيه انه قادر يعيش في كل ظرف. معناها نقول لهم الظروف اللي عشنا فيها في الحبس لو كان معناها ضربتوا فيها دي تورو راهم ماتوا معناها. مي بون العبد اللي كابابل وهذه قوه الانسان معناها اللي كابابل دو سادابتي تو. مي اللي تعب اكثر وهذا اللي يقولوه الناس كل معناها اللي كانت معناها مربوطه في قضايا سياسيه خاصه هو معناها العذاب اللي تعيشوا العائلات. معناها نتنقلوا كل 6 شهور في حبس وللاسف معناها النظام وقتها كان ما يعاقبش كان معناها السيد في الحبس مي يعاقب عائلته. خاطر بون السيد دخل الحبس تنسى مي معناها يفودري فير فيفر ليكزامبل باش العباد برا تعرف شنو معناها يستناها. خاطر فينالمون بان عليه يحكم فينا 23 سنه مش بالحكم مش بالامن. خاطر الامن بريتو مؤسسه تخدم في خدمتها وتتلقى اوامر بيخدم فينا سورتو حكم في 10 ملايين 11 مليون تونسي بالخوف. الخوف اللي نهار معناتها جانفي يتكسر معناها. وين فوا كو العبد الى بريزي لي شين اللي رابطينه في الداخل حتى حد ينجم يربطوا بعض. دونك بور انترتونير الخوف هذاك وكذا باش يربي الناس يربيها بعائلاتها. لازم يشوفوا الناس اللي برا كيفاش معناها ولدهم ما بقاش عنده معاه في الحبس وكم معاه متعذبين ومتدينين وكل جمعه في. انا من بنزرت معناها تربطت شويه في بنزرت وفي تونس وبعد تربطت في قفصه وفي القصرين وفي رجيم معتوك وفي جابس وفي الهوارب. دونك il fallait faire vivre la persécution العباد اللي برا باش هكاك معناها العباد تتربى. و دونك الوالد والوالده واخواتي معناها on a tous subi une grande épreuve في هذاك. والحمد لله معناها ça nous a unis الكل معناها avec quelques dégâts معناها بيان سور معناها شويه مرض شويه واحد شويه كذا. مي الحمد لله يا ربي معناها الكوشمار فيه وروحت ولقيت بابا وامي معناها في حيين وفي صحه باهيه. سكو معناها مالوغوزمون معناها برشا ناس اللي تربطوا معايا نون با يو سيت شانس. معناها عندنا مخيين معناها
اللي للاسف معناها ابوه ولا امه تتوفى وهو في الحبس معناها سي ان تروك كي معناها نو سري بارا جامي معناها فهمتني. الحمد لله هو روحت عام 99 و ما نجمتش نرجع نقرا في الميديسين خاطر ما با بيرمي سا. دونك خدمت كيلكو بتي بولو وبعد جي كري اون بروميير بواط معناها في الفريت ايريان. دايور معناها الوالد اللي في تونسير وكل شاد الفريت ما بوكو ايدي دونك الحمد لله. وخدمت essentiellement avec des sociétés étrangères ce qui m'a permis aussi معناها باش نكون بعيد على الضغط الكل نتاع معناها اكرم مسجين سياسي سابق وكذا. وبعاش عملت السياسه معناها يفول دير كيما الناس الكل اللي واغلب الناس اللي عادت السجن معناها. و pendant 10 ans je me suis lancé معناها en essayant de rattraper le temps perdu. والحمد لله معناها j'ai créé une boîte sur une niche de transport aérien qui a très bien marché. وبعد j'ai développé petit à petit. bon قعدت عندي مراقبه اداريه قعدت بلاش باسبور بدل 7 سنين فهمتني. قعدت تحت المراقبه وكذا مي بقى بعد كيما اغلبيه الناس الاف معناها تشدت معناها بعدنا على السياسه و ميم طون معناها يقعد ديما عبد يخمم يقول بون il y a toujours ce sentiment d'insécurité, ce sentiment تاع الخوف من غدوه، الخوف على غدوه كان تجيب ولاد كيفاش يعيشوا في البلاد هذايا. اي اوسي معناها لا توندونس راهو الحريه والانعتاق معناها سي ان تروك انستاكتيف معناها فهمتني. البيرسيكيوشن اللي عشناها اللي عبد il a vécu dans sa chair mais aussi عاشت عائلته معه و il y a toujours ce sentiment de peur واحد وكذا. كي بدات الاحداث معناها ديجا معناها انا جو دي ان تروك انا نقول انه on savait tous معناها que le régime معناها il a commencé sa fin depuis 2006-2007. انا j'ai eu mon passeport en 2006 معناها c'est un truc qui m'a toujours marqué معناها fin 2006 مروح من باريس طلعت في الطياره خذيت لا بريس معناها نشوف بروميير باج نلقى ليلى بن علي. وتعرف لا بريس سي لانستيتيوشن la presse هي الدولة. Donc قلت c'est vraiment le début de la fin معناها. Le régime policier comme il est, hermétique comme il est, il avait au moins معناها ses codes. Là les codes même du régime commençaient à s'effriter معناها. Donc on savait qu'on commençait à la fin, mais à quel prix? خاطر ديما راهو لو شونجمون والحريه واحد مي l'anarchie والفوضى comment ça va se faire. كي بدات معناها حدث حوض المنجمي في 2010 دنيا انا فونغو معناها لو بوبل سو ريفولتي. انا قبل الطبقه السياسيه والناس شدت السجون من السبعينات تو كان ديما فما شعور يقولوا شبيه الشعب ما يتحركش. والشعب ما يتحرك كان في الخبز في كذا معناها في حاجات معينه. نقولوا انه وقتها بتر بيان الشعب التونسي كيف اغلب الشعوب العربيه وهذه مش حاله عربيه التونسيه برك بالعكس هو الاستثناء العربي. كانوا قبل يحكيوا على الاستثناء العربي والاستثناء المشرقي كيفاش الشعوب الكل من الخمسينات ثور على الحريه في امريكا اللاتين في اوروبا الشرقيه 89 في افريقيا فهمتني. دونك يا او دي بوبل حتى ان تيرم دالفابيتيزاسيون اقل من نحن اقل من الشعوب العربيه وهذيك الساعه ثارت خرجت طالبه بالحريه. الشعوب العربيه ما كانش عندها كنا نحكيو على الاستثناء العربي الاستثناء الحضاري المشرقي وكل حد ينظر له كيفاش معناها فهمتني ولا. الاستثناء هذا يتكسر في تونس وداير كي يتكسر في تونس كما كسر في بقيه الوطن العربي مش كله بقى معناها التاريخ ما يجيش بالتوالي سا فا فونيير معناها. دونك بدينا من الحديث عن حوض المنجم نشوفوا انه الشعب التونسي ولا ما عادش يخاف ويخرج ويطالب الحريه قدام نظام بوليسي معناها شرس وما عنده حتى معناها احترام للمواطنه ولا للانسان والحقوق. كي بدات الاحداث تاع ديسمبر معناها بيان سور الاحداث بدات بشويه معناها وحنا نتبعوا. انا عامتها معناها نتبع كل يوم فهمتني. ابارتير دو 26 27 تقريبا معناها ما عادش نخدموا. دونك النهار كله احنا سور فيسبوك وسور انترنت ونقرا وكذا. داير معناها ما سافرناش قعدنا و ميم تو عبد يفويي معناها من جهه الشباب اللي قاعد يتحرر وقاعد يخرج الشارع ويعذر في سد الرصاص ويشوف وميم تو في الوجه الدموي نتاع نظام بن علي. خاطر كمان معناها النظام
بن عليك نظام معناها بوليسي ونظام مستبد، اما ديما في مخاخنا اقل دمويه من برشا من كثير من الانظمه العربيه. لما بدا معناها الناس تموت، وانا نتفكر معناها انا بديت نكتب على الفيسبوك نهار 11 ولا نهار 10 فازون يا اون ايماج كي تبقى توجور ماركي معناها هابطت انه الباقه في باب جديد ولد صغير عمره 15 سنه يضرب حجره والاخر يضرب فيه بالكرتوش، معناها اون ديري تصور تاع انتفاضه. وقتها اون سي دي ما عادش فيها معناها فهمتني، اي وانا كومونسي اكير وكهو معناها عبدي معناها قدر من 20 حتى ال 10 جانفي معناها عبد يسي دو ديباسي سي ديمون، خاطر كل مره زاد ترجع لك الفيلم معناها نتاع الخمسة سنين ونص واللي جرى وكذا واحد، اما مو عبد يقول السماح معناها فهمتني. دونك يا يو سا دونك بدينا نكتبوا في فيسبوك وبيان سور معناها لو 14 هبطنا قدام الداخليه وعيطنا مع التوانسه الكل اي بيرسون نو بونسي كو بن علي باش يهرب معناها يفو سدير تو معناها بعدها معناها في نثبت 14 جانفي الصباح نكلم في الناس نقول اصحابي يقول لهم يجيو ويقول لي ليه واحد ترى شنو تو العشيه واحد قلت له بتيت فاسون السماح معناها ين كي عبد يرى الناس اللي ماتوا كذا نعيشوا فيها البلاد هذه معناها رجال وحرار في اللي باش ربي باش كاتب حاجه اخرى تو يمشي معناها فهمت كان باش يموت تو يموت الحبس وكذا عرفوه تو نرجعوا بون سي توجور دور معناها فهمت والحمد لله. دونك يا يو سو ديباسمون بيان سور بعد il y a eu cette euphorie نتاع معناها نتاع الثوره نتاع واحد نتاع رب بكوكو معناها نخسرنا فرحتنا باللي جرى بعد معناها وقناصه واللي يو واحد وبعد عبد يسو دي بون سيت اون باج كي تورني الانتقال من نظام بوليسي ارميتيك نظام يكونترول توت لا سوسيتي تحته الفاز اللي بعدها معناها سيت اون افونتور معناها سيت اون افونتور كي بو تورني كيف برشا تجارب تاع انتقال ديمقراطي نحو دولة معناها تكرم المواطن والقيمة الوحيدة الأولى فيها تكون المواطن وبالطبع الحرية بتجيب كان التنمية إلا يوغا ان بوم ايكونوميك وهذاش نحبوه معناها. وفما دوتر اكزامبل اوسي ومعناها تولي في معناها في فتنة وفي حرب أهلية وفي كذا إلا معناها تولي الناس الغوغريت اللي تعدى. نقدر إنه التوانسة الكل بمختلف عائلاتهم الفكريه والسياسيه توا كونت اون اساي دو فوار معناها افيك دو ريكول من غير ما ندخلوا في اللي كالبتي كالكول بوليتيسيان كواكو معناها انا في حزب وكذا واحد نقدر انه عموما اليوم لو bilan est plutôt positif. Il aurait pu être beaucoup mieux mais plutôt il est positif. الدوله احترقت صحيح من مازالت قايم في كل التجارب في توت لي بيريود بوست ريفولوشنير ليتا معناها يتعب معناها معناها في الفترات هذه معناها اون رينيون غوفرن با معناها فهمتني معناها الدوله اللي كانت كبيره تضعاف قدام المجتمع المدني والمنظمات والجمعيات والاحزاب اللي قاعده تفك في هامش كبير من حريه ومن اطار العمل اللي كان قبل ممنوع عليها. وطبيعي انه تجرى معناها الدوله قبل كانت معناها فك كل شيء النظام فك كل شيء. اليوم سي لو فينومين معناها كونترير بيبقى هذا لازم يقف خاطر مامون يفو غاردي ليتا خاطر معناها صون بلاش ليتا فما حتى شيء معناها حتى معناها كما تو مثلا نقولوا تو في تونس اللي هذا يمشي فوق طبه بتاع ارض فك تبع ارض ويحوزها ويقول هذه نتاعي مثلا كوا معناها الارض قبل كان يفرق فيها فلان على جماعته ودرا شنو وانا حقي وكذا مي راهو لو فيت تاع تجيء على الدوله وتفك الارض هذيا غدوه لما يجي واحد اخر اقوى منك يفك لك الارضيه حتى حد باش يحميك باش تمشي تقيدها فين باش تقيدها بالشريه نتاعك باش تقيدها في دفتر خانه اللي هو من مؤسسه من مؤسسات الدوله باش تدخل لها الماء والضوء مؤسسات الدوله. دونك فينالمون il faut trouver ce juste équilibre où il y a un état qui est puissant قوي يحفظ هيبته ويحفظ هيبه مواطنيه وهيبه مواطنيه من هيبته هو ويقيم القانون من غير ما يتعسف على الناس وميم طون فما مجتمع مدني قادر زاد يمنع الدوله هذه خاطر الدوله انديبوندامون من اللي يحكم فيها ديمقراط ولا ديكتاتور الدوله بيدها عندها نزعه على الاستبداد هي معناها فهمتني يفو تروفي جوست اكيليبر وهذا لازم وقت ويفودغي معناها الادابتاسيون مع العباد الكل. اليوم نقول بعد عامين واش جلوبالمون صحيح لي انديكاتور ايكونوميك وصحيح كذا وصحيح كذا مي نقول سي بلوتو ان بيلان بوزيتيف ونعاود نقول il aurait pu être beaucoup mieux فهمتني مي ديما نحكموا
معناها على شطر الكاس المليان فهمتني. انا حضرت اول خليه نتاع متعاطفين مع وقت كانت مازالت حركه الجيل الاسلامي معناها سيتي جافي 14 و 15 معناها فهمتني. وبعد دخلت تنظيم حركه النهضه في التنظيم التلمذي وكنت معناها مشرف عليه وطلبت كذا يبقى معناها انا غادرت الحركه معناها وانا تلميذ معناها قبل ما نشد معناها تشدي 3 سنين بعد انا معناها لما تمت في ماي الاحداث الاحداث ماي 91 الاحداث اللي ادت معناها الى اعتقال كل كوادر الحركه في كل كوادر الحركه وكذا معناها وقتها معناها والحركه النهضه سيت اون موزايك تشوفوها اليوم معناها فيها من اليسار الاسلامي للناس معناها اللي يامنوا بالحل بالعنف مش الثوري العنف الجهادي معناها فهمتني. دونك سيتي موزايك والنهضه وقتها معناها سيتي لا سول اوبوزيسيون ريال معناها نتاع بن علي. دونك كل شيء راديكال يفو شونجي يبو اتر وحده بيان سور بعد يا دي زونتي يا دا فامي اللي موجوده يا كوزان اللي كان قريب يا لا توندونس في كل شيء بريف مي معناها دخلت الحركه النهضه وانا تلميذ وانا نقرا وانا tu sais في اللاج هذاك on évolue tous les jours on change d'avis tous les jours on se mature tous les jours c'est ça la jeunesse معناها. j'aurais pu être à gauche معناها فهمتني معناها مي بعد تم انه معناها لي ليكتور اللي عندك معناها انا قدر محمد الكون معناها غير il a changé ma vision aux choses معناها فهمتني. et c'est avec tout حاجه اخرى معناها avec tout كل عبد يقرا من التاريخ الانساني والتراث الانساني ويقدر انه معناها قيم الانسانيه وقيم الدين ما تخالفش وانه الدين جاي باش يسعد الناس وانه مقاصد الشريعه هي العداله والحريه وحفظ النفس وحفظ الدين وحفظ كذا المسائل ما تعرضش وانه الافق الانساني والتاريخ الانساني ارحب معناه من كل دوغم انديبوندامون لو دوغم شنو كي سوا معناها ديالكتيك علمي ولا كي سوا معناها ريليجيو والناس تحمل عليه. الاهم من النصوص هو كيفاش معناها الناس تعيش بالمقاصد نتاع الدين وبالمقاصد نتاع القيم الانسانيه تعيش حره في مجتمع عادل تعيش بحقوقها تعيش من غير ما تدعو عليها هذا سي لا باز. اي دونك دوكو الدوغ نتاع الاخواني معناها كذا امام معناها سا ne convenait plus et du coup j'avais changé de cap depuis l'âge de 20 ans معناها. bon mon passé m'a rattrapé après معناها وتوقفت بيان سور توقفت على انتماء الحزب كذا والحكم ما يهموش فيك وقت بن علي كان كل حد معناه مارس السياسه ولا سمحها لروحه حتى في احلامه انه يفكر بطريقه مختلفه لابد انه يولي عبره لمن يعتبر ولمن لا يعتبر فهمت. دونك دوكو سا ايتي هذاك بون بعد جي كونتينيو ا سويفر ما خرجت من الحبس صحيح ما عندي مراقبه اداريه وما مارستش عمل سياسي يبقى عبد ديما يتنفذ السياسه معناها يتبع في اللي جاري في البلاد ويتبع في هذا. بعد الثوره بيان سور معناها ما كنتش نجم ندخل كنت نعاون في السي ا بي خاطر سي مون ايكيب ما نجمش نسيرها جو فولي بيان فيغ سا معناها. دونك ترشحت في الانتخابات عملناهم ليستوار روتيان دراك اول انتخابات ديمقراطيه جرات في تونس جرات في النادي بنزرتي معناها جيتي بريزيدون. بعد ما كنتش ناوي نترشح للانتخابات نتاع المجلس التاسيسي خاطر قدر انه معناها الفتره هذه ممكن فما ناس معناها افضل مني تسيرها تاسس الاجيال القادمه ما نراش في روحي معناها معناها peut-être معناها je suis à la hauteur de tout ça. bon mais بعد quand on m'avait proposé et surtout معناها quand j'ai vu في بنزرت le vide خاطر y avait un vide معناها حتى من في مواجهه حزب واحد موجود كبير في بنزرت وحركه النهضه ومعناها احزاب اخرى معناها متفرقه واحد قلت ممكن معناها كمهدي الغربيه جو بوغي كونتريبيوي حتى معناها على الاقل اكيليبري سا شويه والحمد لله معناها وانا يو ان سيج في الان سي اي دوبوي جي سوي معناها بعد جيساي دو فير دو مون ميو معناها يعلم ربي معناها جيساي دو فير دو مون ميو اون ايتون فيديل معناها مي كونفيكسيون en évitant d'être dans le dogme تحت
je suis pas dogmatique, en essayant d'être pratique, parce que je suis dans le business, la littérature, mais il faut aussi avancer. Quand tu gères un pays, ou bien tu distribues, tu crées une richesse pour essayer de la distribuer le plus équitablement possible, والا تكمل معناها اللي عندك ما تخربوش وتفرق اللي عندك على العباد وتفرق الفقر معناها tu es en train de partager معناها la pauvreté. Donc j'essaie d'être pratique et surtout معناها ويا ربي معناها ديما نحاول المصلحه نتاع البلاد والمصلحه نتاع الوفاق والمصلحه نتاع نبنيو ومش نكسروا تكون قبل لي بتي كالكول بوليتيسيان انديبوندامون شنو هو. حسب تو معناها ما حكيت وحسب معناها اللي انا معناها اللي شفته معناها en étudiant votre parcours خرجت من النهضه باسكو ça ne correspondait plus à vos effectivement vidéos, on va dire. Effectivement. بعد كيف pour le PDP, dans le PDP سامحني donc خرجت من le PDP, j'imagine parce que Zada ça correspond plus à votre. Mais c'est plus compliqué que ça. Ce qui est sûr, on peut déduire que vous êtes بالرسمي fidèle à vos principes. je le suis شنو نشوف فما حاجه شنو خرجت من الحكم هذا خاطر معناها نقدر انه الاسلام معناها مشترك بيناتنا الكل واهم ركائز هويتنا ونقدر انه معناها ايماني بالمولى معناها سبحانه وتعالى معناها سي ان تروك معناها انتوشابل معناها فهمتني ابقى كيفاش معناها نفسروا كيفاش نستلهموا من الدين هذايا ما يصلح نحن سيتي كيسيون واحده ونقدروا في اختلاف والاختلافات هذه موجوده مازالت حاصله اي جو سوي سور نقول لك حاجه يا بوكو دو جون مازالوا في حركه النهضه فهمتني اي qui ont autant évolué que moi mais بعد لو شوا معناها de militer في حكايه اخرى Le PDP, c'est un parti social-démocrate qui, pour moi, il correspondait il était contre la dictature, c'est associé موجود في العائلة الاجتماعية الديمقراطية et il n'y a pas tellement de différence de principe. Quand vous voyez dans les programmes بين الPDP والتكتل وحتى الCPR à un moment قبل ما يولي معناها واحد وبين الأحزاب الكل معناها il faut dire que les principes, les programmes, il n'y a pas un grand changement. حاجة أخرى الأحزاب هذه كل كانت أحزاب protestataires قبل الثورة. Il n'y a pas réellement, il n'y a pas une véritable vision pour gérer un pays. Et là, le pays, on doit tous le gérer. حتى النهضة حتى كل حزب كانت تعارض في المنافي في الحبوسات كذا. Il n'y a pas une télévision. Ce qu'il faudrait, c'est avoir مسؤولية. وبراكماتيزم سي سيزون بوليتيك لا باش معناها يعرفوا انه جيري الدوله مش كما كانوا يتعاركوا في السبعينات فوق حجره سقراط في الجامعه. جيري الدوله سي با لي دوغم، جيري الدوله سي با لو بوبوليزم، جيري الدوله مش يقولوا قبل كانوا يقولوا هذاك خايب بن علي بيه وعلي وكذا يبيه بيه عليه. اليوم الفو المواطن يستنى منك حاجه اخرى، المواطن يستنى فيك اجوبه على التنميه، على التشغيل، على نيفو جي نتاعو، على الاسعار، على وهذا الكل ne peut se faire qu'avec une croissance والكرواسانس طريقها واضحه. دونك التحالف بالنسبه لك سي اون كرواسانس. دونك هذه معناها نحكي لك دونك البي دي بي معناها j'ai pas pu être fier علاش خاطر quand même je pense que je suis un esprit libre وخرجت قبل من هذا خاطر جيم با لاباراتشيك معناها انا جو سوي كونتر ان سيستيم يجي يقول لك راهو يفو فير كوم سا ولا هكا معناها ما نجمش تخبو حتى لو كان لو بري سي معناها تخرج من الشيء هذايا معناها انا جو في دو لا بوليتيك اليوم جو لا في با بور افوار ان اسانسور سوسيال فهمتني و جون فو با لي جون يعملوا فيها الحمد لله يا ربي معناها j'ai bien fait ma vie ailleurs. Je ما نعملش في السياسه على خاطر نحب نولي معناها ميدياتيزي ولا غيره معناها خاطر déjà في الكره je suis médiatisé c'est pas ça le but. J'ai certaines convictions et je pense que ça doit faire comme ça. ونتخالف في هذايا مع العباد اللي في حزبي ومع العباد اللي خارج حزبي. نامن بالديمقراطيه وانه فاصلا في وسط حزب دافع على رايك وبعد اذا انت مينوريتير تو كونتينيو ان ديفوند مي ما نامنش بالدوغم راهو هكا خاطر الزعيم قال هكا ولا خاطر هكا هذا مي سا ما كونسيرن با معناها ما لو دوغم تاع السيستيم
ما j'y adhère pas معناها فهمتني. Je pense que je suis un esprit libre et Inch'Allah ربي يعاوني pour le rester. Pour conclure. Ce qui me déçoit اليوم معناها c'est le manque de courage politique. Et cela عند العباد الكل. Essentiellement عند العباد اللي تحكم mais aussi même chez l'opposition. Le courage politique peut ne pas je comprends les calculs اللي يقول لك معناها tout ce qui تعرف un politicien tout ce qui l'intéresse c'est la prochaine échéance électorale. خاطر يطلع فيها il continue à avancer يطلعش فيها هكا وفي معناها فهمتني. Et malheureusement معناها المستقبل والتنمية والدولة ما تتبنيش sur la prochaine échéance électorale. تتبني sur tout un programme qui peut être impopulaire. Donc il faudrait ce que j'en veux c'est le manque de courage politique اللي يخلي les calculs électoralistes قبل l'intérêt même si on le connaît par exemple اليوم que ce soit مثلا من بعد الثورة que ce soit le premier gouvernement ou le deuxième ou le troisième il y a eu plein de décisions on peut comprendre l'effervescence révolutionnaire mais il y a eu plein de décisions qui étaient purement populistes, des décisions qui étaient antiproductives. Il y a eu un manque de courage politique. Les blés, il faut dire sortir les twins. C'est comme c'est difficile, en même temps, il ne se fait pas. فهمتني فما برشا مواضيع التعويضات التنميه الداخليه tout ça va changer pour changer ça a besoin de plusieurs décennies. Ça, il faut le dire. En même temps quand on est dans l'opposition dire que tout le mal هو انتم c'est pas vrai non plus. dire protester je suis opposant mais نتكلم في المسائل اللي نقدر انا نتقدم mais je peux pas faire de la surenchère politique. Lyon, par exemple, les familles. Tu me prends un petit exemple. C'est très mauvais. En tant que choix, c'est le pire des choix. Mais est-ce qu'on en a d'autres? On n'en a pas. C'est harbouche, mais on n'en a pas. Les réformes que l'FMI demande, ce sont des réformes que l'État bidou devrait les faire depuis des années. Et que malheureusement, le manque de courage politique nous empêche de les faire. Que ce soit tant que ce soit Ben Ali. Bien sûr, Ben Ali, il y avait d'autres éléments, le clientélisme, le trafic, ou ça, il faudrait le faire. Quand tu as un secteur bancaire qui est des créances toxiques ou des créances douteuses, il faut un jour تحلوا هذايا. وكي تحلوا هذايا لازم تحل المشكل تاع التوريزم. الكلام تاع الFMI. C'est une solution lourde. آخر الحلول ممكن. Est-ce qu'on a une autre solution? Est-ce qu'on a une autre alternative? Si on refuse ce prêt-là, il dit bon, c'est un truc et qui demande des réformes. Ou le fait de demander des réformes, ces réformes-là, il faudrait les faire. Alors. Mais le courage politique, est-ce qu'on aura le courage politique de le faire? Lui, on peut être sous la pression du FMI, on devrait les faire. Assainir le secteur bancaire, il faudrait le faire. معنا فين باش نمشيو بلا هذايا وباش يحل لك بحكايه التوريزم ولي زونيتي اوتوليير اللي فالسين واللي تبناو درا كيفاش واللي هذا وباب كامل معناها الكاس كومبونساسيون il faudrait trouver une solution. On peut pas sinon on va inéluctablement vers une faillite. ولا le politique ينجم يحكم 5 سنين ولا عامين. Et il prend des décisions mais il ne faudrait pas réfléchir ça il faudrait le faire le retraite le système de couverture sociale il faudrait le faire il faudrait aussi créer de la richesse. Et lui qu'est-ce qui me déçoit? La notion de travail قيمة العمل ما عادش موجودة في البلاد. حبيت كل الطالب c'est bien un talab, mais on doit créer une richesse. خاطر المطلبية sans créer de richesse ما نشوفش نعملوا باش نفرقوا شنو باش نقسموا الفقر بيناتنا. فهمتي c'est ça le plus important. Et là je pense que الشعب التونسي والتوانسة ils ont assez d'intelligence, assez de على تونس راهو avec nos petites ressources. أنا كي نقول تونس نحكيو تونس اليوم
معناها بورقيبه قرانا. Au moins, il y a eu cette un système de santé qui est respectable. Un planning familial qui nous a permis d'être à 11 millions, on aurait pu être à 25. شعب تونس معناها parmi les peuples les plus alphabétisés في العالم العربي في افريقيا. C'est notre seule fortune, c'est notre savoir-faire, c'est notre intelligence. Il faudrait capitaliser dessus. Et il faudrait du temps pour que ça se relève. كي تشوف انت بلاد كيف المانيا بعد الحرب العالميه الثانيه في 45 c'était un pays en ruine. بلاد كلها معناها مدمره. فهمتني؟ avec معناها ملايين موتى. Et comment ça s'est relevé? Le Japon, après la Deuxième Guerre mondiale, un pays en ruine, avec 2 villes avec des milliers de morts ou des dizaines de milliers de morts, et ça serait relevé. Bêche. Il faut se dire que Abdi يقصد ربي ويخدم. Je continuerai à être un esprit libre, je continuerai à dire ce que je pense, je continuerai à essayer d'optimiser et surtout de rendre mouche idéologique l'action politique indépendamment des questions électoralistes. J'ai pas d'ambition particulière, sauf continuer à dire ce que je pense, tant que ça sera productif et ça va avancer les choses, sinon à la zaïd, mais je pense que il faudrait avoir une voix. Je ne dis pas que je suis une voix de sagesse, mais parfois je gueule, parfois, mais je me dis il faudrait. Je fais pas de la politique c'est pas ça. Je suis dans le business, je compte le rester. Mais je dis qu'il faudrait toujours avoir des voix qui disent ça, qui parfois elle choque, parfois elle essaye comment dire de toucher, mais parfois comment dire de sortir du politiquement correct, parce qu'il faudrait aussi ça. نقول تونس معناها بلادنا اليوم تقعد ديما بلاد معناها يطيب فيها العيش ما ديبوندامون من اللي جاري فيها كو معناها غدوه يتقرر اليوم ويتقرروا احنا ça n'appartient qu'à nous que les politiques sont des gens qui sont là pour gérer le pays ou quelque chose, mais ils doivent savoir que s'ils le gèrent mal, que s'ils n'arrivent pas à faire ce que le peuple leur demande, ils seront balayés. Et le peuple n'hésitera pas à balayer cela comme il a balayé Iqbal. Que le véritable défi, c'est la croissance. Que c'est la littérature. Tout ça, pour il faut travailler. Il faudrait avoir de la croissance. Il faudrait gérer cette croissance. Il faut créer une richesse pour la distribuer. Et ça, ce n'est possible qu'avec des décisions politiques courageuses qui seront prises indépendamment de l'impact électoraliste interne. Le jour où nos politiques décideront ça, les choses iront beaucoup mieux.